عايز تعمل قطيفة وستيل يطلع بالشكل ده ويطلع جودته عالية جدا ومدفون جوه الحائط وبالشكل اللي حضرتك شايفه ده. تابع الفيديو وهتستفاد منه جدا. اهلا بكم، معاكم امير اسعد من قناة ديكور ورسم. النهاردة معانا زي ما حضراتكم شايفين شرايح الستيل الدفن جوه الحائط وشكل القطيفة زي ما حضرتك شايف كده. تعالى نعرف هنعمل ازاي والخامات اللي هنستخدمها. اول حاجة بنبدأ نخطط الحائط حسب المقاسات بتاعته وبنعمل شكل يكون مناسب للحائط. زي ما حضرتك شايف بتخطط الاول. طبعا انت ممكن تخطط بقلم رصاص، انا بخطط بقلم فلوماستر اسود بحيث اللي هو يظهر لك الشكل اللي انا هشتغل عليه. بخطط الحائط اولا كده بحيث اللي هو يبقى ماشي مع الجنب، وبعد كده ببدأ لو في تعديل زي ما حضراتكم، يعني انا شايف دي مش مناسبة عدلتها. المهم قبل ما تقطع الستيل ببدأ اخد مقاسات شرايح الستيل وببدأ ارقم. مهم جدا الحركة دي عشان ما تلخبطكش. تبدأ تقطع كل شريحة وتظبطها وتكتب عليها رقمها وتكتب على الحائط، بحيث ان انت لما تركن شرايح على بعض بيبقوا مترقمين زي ما حضرتك شايف كده. بجيب السيليكون العظم التركي. هتجيب سيليكون عظم تركي، يفضل يكون رصاصي مش اسود زي اللي انا شغال بيه، بس هو ده اللي جالي. الافضل يكون رصاصي مش الاسود اللي انا شغال بيه، بس مهم يكون سيليكون عظم تركي. ببدأ اضيف في ظهر الشرايح السيليكون بشكل زجزاج كده وببدأ اثبت. طبعا شرايح الستيل دي 3 سنتي، هي طولها بيبقى 2.44، الشريحة ب35 جنيه أو 40 جنيه. ببدأ أثبت. مهم جدا انت تضغط كويس، وفي حركة بردك هعملها بردك الحركة دي بتخلي الفينش شكله عالي جدا، هوريها لحضراتكم. بعد كده ببدأ أكمل اللي أنا بضيف. بص يعني أنا بضيف الشريحة تحت الشريحة زي ما حضرتك شايف كده. هتلاقيني بضيف يعني انا بركب الستيل وبخلي المقابل تحت الشريحة، بحيث لما اجي في الفينش واجي اشيل الستيكر بتبقى مفيش اي لحمات. زي ما حضراتكم شايفين كده ببدأ ادخل كل المقابل تحت بعض، وما تقلقش مش هيعمل ارتفاع معاك، لان الستيل بيبقى سمكه ضعيف جدا، فمش لو ركب فوق بعض مش بيبقى مشكلة كبيرة يعني. وكده كده انت هتدفن الشرايح دي بمعجون. هنا بقى ببدأ اشيل كل الستيكر بعد الجفاف، يعني مش قبل 3 ساعات. وزي ما حضراتكم شايفين المقابل داخل تحت بعضه بحيث في الفينش هوريك. وبرضك في حركة احنا هنعملها دي بتبقى مهمة جدا. زي ما حضرتك شايف كده كل المقابل شكله مظبوط جدا، مفيش حاجة واصلة ناقصة او حاجة. هنا بجيب معجون، المهم يكون معجون قوي، يعني معجون اونشيلد او اكريليك 900، اي معجونة تكون قوية. ببدأ اسحب كل الحروف. عايز تسحب الحائط كله مفيش مشكلة، عايز تسحب الجزء اللي انا بسحبه ده بردك لو انت سحبت كويس واديت سكينتين وصنفرت كويس مش هيبان اي مشكلة فيه. زي ما حضراتكم شايفين ببدأ اسحب كل جنب الستيل زي ما حضراتكم شايفين كده، بحيث اللي انا بدفن. هنا بقى الحركة دي مهمة جدا. كل المقابل زي ما قلت لحضرتك بتبدأ بالقطر تفصل، وبعد كده بتبدأ تدي سكينة تاني. هنا معجون دايتون مش تفرق، تبقى معجونة قوية، لو معجونة ضعيفة شوية مفيش مشكلة عشان الصنفرة تبقى معاك سهلة. بتبدأ تسحب السكينة التانية بنفس الاتجاه، يعني دي مش بنسحبها طول وعرض، الاتنين نفس الاتجاه ماشي مع طول الستيل او عرض الستيل، بحيث اللي هي تدفن الشرايح بتاعت الستيل ما تبقاش بارزة. طبعا عشان الحائط عندي مظبوط فانا بسحب الجزء اللي حوالين الستيل بس، يعني مش شرط تسحب الحائط كله. لو انت عايز يعني تسحب الحائط كله مفيش اي مشكلة، اسحب الحائط. هنا بعد الجفاف بقى، يعني بعد يفضل يعني بعد 24 ساعة يعدي يوم، عشان انت بتلزق الستيل وبعد كده بتدي سكينتين.
فيفضل تسيبه تيجي تشتغل تاني يوم يكون المعجون عضم وبتصنفر كويس. وبعد كده بنجيب لون ده لون كمبيوتر فانيلا لاتيه 15-19 زي ما حضرتك شفت. الالوان جايه كمبيوتر سواء القطيفه او البطانه. البطانه بتبقى اللي انا بدهنها دي بتبقى بلاستيك مائي مطفي. طبعا الحائط ده 2 رتل يكفيه سواء بطانه او قطيفه. فانت بتجيب 2 رتل قطيفه و2 رتل بطانه. هو هنا جايب جالون لان في شغل تاني هيتعمل، فالباقي هيخش في مكان تاني. بنبدأ ندهن الدهان البلاستيك المطفي الأول، يفضل يكون مطفي أولا عشان المعجون، وطبيعة القطيفة لو عملتها على دهان مطفي بتقبل أكتر وبتبقى شكلها أفضل. بنبدأ ندهن الحائط كله بنفس لون الفانيليا لاتيه. طبعا ده فانيليا لاتيه صبغة كاملة مش نص صبغة. وهنا بردك نفس اللون، دي ألوان كمبيوتر جوتن طبعا أعلى خامة. هنا بنبدأ نخف شوية صغيرين زي ما حضرتك شايف عشان ندي وش، بحيث ان احنا نبطن وش خفيف قبل ما نعمل القطيفة من نفس الخامة بتاعة القطيفة. طبعا جوتن في القطيفة هتشوف شكله زي ما شفت في اول الفيديو، بيديك شكل قطيفة جودتها عالية. هو طبعا بيبقى غالي شوية بس بيديك شكل في منتهى الجمال. لو انت عايز تعمل نفس الخطوات دي بقطيفة تانية او خامة اقل شوية بتبقى GLC. طبعا اقل بقى في انواع كتيرة زي ما انت عايز. انا اوريك الطريقة وبقول لك بردك مميزات جوتن بتبقى الشكل الفينش بتاعه عالي وبيستحمل طبعا قابل الغسيل والكلام ده كله. هنا ببدأ ادهن الوش القطيفة الخفيف. بعد كده بجيب بقى الخامة التقيلة اللي انا خفيفها، يعني ممكن الجالون ده احط نص كوباية مية بتاعت الشاي دي، نص كوباية مية بس مش اكتر، اللي انا بخف بنسبة 5% او حاجة. وببدأ وهو تقيل كده ببدأ ارمي الخامة، وبعد كده بالمالك البلاستيك ببدأ اشتغل عليها اقطع القطيفة زي ما حضراتكم هتشوفوا كده. ببدأ هنا اقطع او اكوي الحائط بتاعي. طبعا مش بيتعمل مرة واحدة، ويفضل يكون معاك قطعة قماش كل ما المالك يكون فيه زيادة انت بتمسحها عشان الحائط يبدأ يشد منك. هنا طبعا ببدأ اوزع الخامة وببدأ اقطع او اعمل شكل التأثيرات بالمالك. طبعا شغل القطيفة بيحتاج اللي انت تعدي كذا مرة علشان تبدأ تعمل الشكل زي ما حضراتكم شايفين من قريب كده. كل ما بتعدي على القطيفة او بتكوي فيها كل ما شكلها بيكون افضل. طبعا بحاول اوضح لك من قريب انا برمي كمية قد ايه. طبعا القطيفة كل ما بترمي كل ما بتعمل شكل التأثير والتاتشات بتاعت الغامق والفاتح بتبان اكتر. زي ما حضرتك شايف كده انا لسه مخلصتش اي حاجة في الحائط لان اللي فوق ده هرجع له تاني زي ما حضراتكم شايفين كده. بتبدأ تشتغل في الجزء اللي تحت، وبعد كده بتطلع لما الجزء اللي فوق يشد شوية بتطلع تكوي فيه تاني بحيث الحائط كله يبقى شكل واحد زي ما حضراتكم شايفين كده. ببدأ اخلي التقطيعات اصغر شوية، بصغر فيها على قد ما اقدر، وبمسح طبعا اي زيادات في المالك عشان تبدأ تعمل الشكل معايا مظبوط وتبدأ تشد وتنشف. زي ما حضراتكم شايفين كده القطيفة لازم تعدي اكتر من مرة على كل جزء، وبتعدي على الحائط كله عشان يبقى الشكل كل واحد. وزي ما حضراتكم شايفين انا كده خلصت، هبدأ اشيل كل الستيكر اللي عندي، والحائط كده بدأ يظهر. طبعا لون الفانيليا مع الذهبي شكله في منتهى الجمال. انت ممكن تعمل قطيفة فانيليا لاتيه والحوائط فانيليا بس نص صبغة.
وبكده نكون فنشنا الحائط زي ما حضرتك شايف كده، كل التفاصيل باينة وطلع معاك بجودة كويسة. لو انت مشيت بالخطوات دي هتطلع حاجة محترمة جدا. اتمنى يكون الفيديو عجبكم. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وتقول لنا رأيك في الكومنتات. لو انت مش مشترك معنا في القناة اشترك وفعل الجرس ليصلك كل الفيديوهات الجديدة. اشوف حضراتكم على خير الفيديو القادم ان شاء الله.